أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون. والسابقون السابقون. والسابقون السابقون. والسابقون السابقون. أولئك المقربون. أولئك المقربون. في جنات النعيم. في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. इस तरह आपने अभी सारा दिन रिवाइज करना है, सारा दिन रिवाइज करना है।